شاف كابتن الشف مالته شنو سني. العب العب. ربوي يلا مقتدى. بدعوا بشرف اليوم. محترفين ممتاز اولى كذا. العب العب العب. يلا حيدر يلا ابوي. ها احمد ايش قد بدت لو بعدها؟ ايه بدت؟ عادي 5:15 ما صار. ها طبوا طبوا. يلا عباس. دق ولطم. دق ولطم بالعباس. يعني هذه ثلاث نقاط تحولنا من عالم العالم. سيبان انا ضايج على اللعبة لا تضحكني. لاعوب لاعوب. يلا زين حسن زين حسن يلا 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 يلا. آه. موجودين ضالين. لك الله. دغ قلبه. حرام عليك. حيدر. ركز حسن. الله ستر عليكم. والله العظيم. ولا هي مو فاول. لا لا، فاول فاول. فاول إيش؟ لعبنا ترى من ورا اللاعب، لعبكم غلط اصلا، هو طلع الجوتش طلع غلط ولعبه. يعني جسمي ما طلعت للصراحه، انا قلت لك والله والقران، والله انا جبت منافس، وين منافس منافس. راسني وراسني. يلا جول، شو جول. يابا ايش فيكم؟ دركزوا، رحمة الله دركزوا. جول، ما رجلي. شنو شنو؟ استاذ احمد، استاذ احمد، جزاء للريال. يا حبيبي اوفسايد. لا تخليه اهتدى، ايه عباس لا تخليه، تعال حيدر اهتدى. ايه واحد اثنين قوي ايه. الاول مبابي. لا شرفك زين سميت لقاها. لا برشلونه، لا شنو كلها مشتد عليه. بس ما راح هذه قبل. تليفون مالتك لو مالتهم؟ مالتي. ليش تليفون؟ شنو ودينا مقاطع مو قبل. ليش يابا ليش جاي هنا؟ ما اريد اباوع وما تباوعون وما تصورون تقريبا. تصدق يا مكان شو تعال دخلوا شو الطاولة بس تطلع فيها قرامه ليش؟ تبي تريد تطلع طبعا. لا لا، هسه خابر ما قاعدين بالكوفي. ما تروح ولا مرة. علام يا اخي ايش قد؟ 1-0 وقبل جانا جول قبل 10 دقائق. فرحنا فرحنا ان شاء الله. ولا قدرون بابي قوى. ها كاب صدام ريال واحد والبحر ما مسجل وبطل. يلا قبات، يلا يوسف، يلا ابوي. زين حيدر، زين حيدر. زين حيدر، ما موفق اليوم انت. زين اشهر. تعال بابا، تو من صفر الحين. وقعد اللعبة وزن. راح يلعب. زين مقتدي. كمان. لا، انفينكس. اي كمان، مو انفينكس كمان 30 لو شنو؟ لا، شو اسمه، انفينكس 50 Pro. Note 50. وما دام يصور 2K ما لي علاقة فيه. مع نفسه. ها شباب، شنو؟ شنو صار؟ سلم. زين استلمها صح؟ طبعا الفاول هذا صارت مو جول ملغي. العراي؟ إيه. الجول ملغي، يقول ماكو شيء باللعبه، نسوي تقرير في الحقيقه. انا اسوي تقرير على نكتب عليه شنو؟ علاوي من اين يتلقاها؟ لا، شيء بدون واجب. روح. علي، هاي اللي طق براسه، وهاي العلم واحد شيء اليوم ضغط ما تطلع. وقف وقف عباس يا ما تبغى. وقف وقف وقف. ايش سويت؟ تبي توالي، غير امشي بيها امشي بيها امشي بيها. لك حسين. حسين قذيفة. وياها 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 وياها. شلون يعني؟ لا تطلع، ما يعرف يركض لها. لا صار. ايه، ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف. ايمن، شنو هاي الحركة؟ اي مال شو اسمه، ما جيت بها انا. زين. محمد مشعل تريد تزوج مصطفى برشلوني؟ قال له مصطفى يا اخي يا لاعب باللابتوب مالتي، هاي الانتر واقف على ايش فيكم يا احنا الاول. نبي بيها بالصورة. مصطفى الكذب. صحيحة. يلا وائل، يلا وائل، على كيفك وائل. يا اخي الكتابة ما كنا كان وش شيء قلت له ترى كلهم انت قاعد بيها، يعني كلهم انت ردت اللعبة. إيه. هو هذا. يلا ما يخالف ما يخالف، يلا يلا، هسه نقو هسه نقو. كذي كذي. والله هسه نقو، بس لعبوا عدل. اي ابك. ولا روح اعطي الطوبه بيدها. واحد قاعد يمي عشان ما ارجع كل لحظه، شو يسوي؟ يجي جبنا به. غير. روح قبج يا علي. اوه. كمل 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 كمل، بعد احسن حسين. ما يصرخون بالاتصالات. اهتدى، امشي، لا تباوع. شو ما هذول هيك، ما هذول الفرق هاي اللي تجيك من بغداد غير كلها بس صرخ، اخذ منهم صريخ. والله تعبان. هاي الحسين صناعات، خذ منهم بس صريخ. سوالف همام بطلوها. بيده. كابتن اسهاب، ايش واقف؟ طاح حبيبي، قولي طاح يا عيني طاح. صار تدلل. ما يصير مسألة، لا لكن هذا اي واحد قاعد، انا اصلا ما حد قاعد. يا حسين. شنو هذا؟ ما ارتاح لهذا الشيء. اسمعني مشي، ارتاح لك. اوه، راح يبدلون هسه سنه. حلو، مشاركين بطولة خارجية، إنه إذا خارجية يحطون زي هسه مثل الاتصالات يكتبون مثلا 4 نجمات أو 5 نجمات. يا ليش يقول لك؟ اقول لك خلاص، تدري الاتصالات شو يسوي؟ يا الاتصالات ايش يسوي؟ هو كم فوز يحسب بالدوري؟ مثلا 3 يحط 3 نجمات على 3 فوزات. روح قبج، يلا ابويا يلا ابويا يلا ابويا يلا ابويا. 5 مالتي. مو هي مستمر، هي مستمر. السماء مالتي قبل التشكيلة ما خلاص، 2-2 صدق، 2-0 ابو علي. وراك وراك، هذا ركز ويا هذا الحبيب، ركز هنا. البحر 0 وعليهم جول حقيقي ما انحسب. انتوا دافعين. يلا، جول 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 أبيض! من الثاني؟ هدف عكسي. بابي انفتق، يلا. يلا عافية خبش، يلا عافية خبش، ما يخالف ما يخالف. يلا عباس، عباس اهدى عباس. زين علي وهيب نافسني بالصدر، شو اسمه، بالبطن. يا علي. تولي بس قبش غير اللعب من دخل. يلا فدوه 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 فدوه، لا تطقه. عف عف عليه عف. حيدر، استاذ علي، استاذ علي، رجاء. ارجع حبيبي، لا ارجع ارجع ارجع. ارجع ارجع. عبيد عبيد، ارجع ارجع ارجع، عوفه ارجع. عبيد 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 عبيد. عبود عبود. لعبة لك يا ليش تخربها؟ اقعد بابا، اقعد. شنو جاي اصور، ما اقدر ابث هسه. قص على 4. عبود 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 عبود. بالمكسر والله بقدر مو عاد. كابتن صدام، كابتن صدام. يلا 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 عليه، عافية. ايه كابتن صدام. ما اجمل الفقراء. شنو جاي يصير؟ لاعب طايح، شلون يلعب؟ شلون يلعب لاعب طايح؟ صد الله تعالى. لعب عباس بطل، عافية ابو علي. ما موقف يا ابو حيدر؟ ها؟ ما موقف؟ علاوي. 2-1 برشلونه. ايه يا علي. لا ترى برشلونه ما ينبغي، انت بشرفك على انت فريق ايطالي يعني قمه دفاعه. سجل عليه 3. يرجع عليه فريق قوي. لا لا لا. بصراحه مدريد بس امبابي. هاي السنة ما عندنا دفاع، دفاعنا هو فلوسهم. دفاعنا الاتصالات يعني. هذا عدوس ناسب ولا ياهو برشلونه؟ لا بدله ما ادري. هذا النب هذا قبل هذه بعد. خباسه. نبل عيب مو هاي اللعبه. زحمة حلو. هاي المنزل تطلع برا. يلا حسين، يلا حسين. والله بس ارجع لي شوي. يقول لك الجول own goal عليه روح اسجل. اي سوالها هيك. ما اقول انا مو قبش، بقول على قبش مو قبش قال. إيه، بس هو قبل شوي لعبها. هي عكس. نزل فوق. شيل راسك 10، شيل راسك. العب العب العب. شنو؟ برشلونه. برشلونه جزاء. هلي هلي هلي. هسه الوضعيه شوي بدات تختلف. شغل ماكو. ماكو شيء؟ اي ما اقول انا. أنا ما خايف كنت تقدر 1-0 هم بس ما فوز. والله هو مو اسمه فوز، 3 نقاط. على كيفك عباس. اقول لك احسان هم قالوا له طلع. هي مرتضى. عباس، يلا اخوي، يلا بعد بعد، ايه جول زين، اجل ما صار خوف. هنا تصير لحظة صمت. لا، ما قاعد بلنتي. عافية حسن، روح حسين، روح حسين، وياك يوسف. اوه. بس يا باب، بس نشوف هذا. ما اصعد قبل شي ثاني. هذا هو ابو الراس. شباب الفريق، يا شباب ما تقول لي. بيده، بيده مشيت عليك، شنو؟ هذا المدرب يتحرك براحته، ماكو zone خاص فيه. انا عارف. عادي، هي على بس. يا شيخ، خلي علي وهيب يتحرك كذا تصير فوق راسه. شيل زين كبه. تدري اللعبة راح تخلص ولا ما تدري؟ يا لعبه. هي هذه. 30، روح ولك روح، جول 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 جول، عافية عافية حسين حسين. زين. فرحان اشرف رزاق، فرحان كان بنادي دبي، جول قبل هالشغلة طلع شيء تلعب جول واحد. زين حسين. يا العباس، يا العباس، يا العباس. يلا دكتور، دكتور حبيبي. هذا شنو الدكتور هذا؟ مدرب لياقه. طبيب دكتور، يعني دكتوراه ولا طبيب؟ لا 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 لا، مدرب لياقه. زين الصحي دكتور عندك ابو الشيب قال ابو اخوي نظيفة. هو ايش يقول له؟ اذا الحكم يصير له حكم ثاني يقول استاذ. استاذ. اها، متقدم 4 الاتصالات. زين. زين قبج، زين قبج. هذا ايش حق بيجي قبل. روح مرتضى، زين مرتضى. هذا 90 يدوس برمج القبل شي من ورا. يا ابو الروض. يوسف، ضغط هناك، عزيز ضغط فوق. انت وعلى وضع نستعدوا. شايفك ليش فتحت؟ ها. شايفك ليش فتحت؟ سيارتي؟ هو انا جيت هنا، انا اريد بس انزل من الحر. يلا ما يخالف شباب، ما يخالف، ما يخالف. سفارس انت بس قل، سفارس انت بس قل لي مدريدي لو برشلوني او ما بتفيد. انت تقول استاذ؟ يلا راحت راحت راحت. هاي شنو هاي مرتضى؟ 3 2 1. بعد شوط. شباب خسروا. هسه جولي طيب مجال. يا الله. العب العب ارجع العب ارجع فوق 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 وين اليوم ايه فوق عزيز. فارس قد دقيقة فارس. خلي يسوي عزيز. اي يوسف عافيه. علي علي تعال. يلا علي يلا علي. قبل شيء ايه قبل فوق علي. ضم علي علي ضم علي. عافية علي. عافية عباس. قبل قبل اريد لعب هنا على الطرف. عزيز افتح هنا افتح هنا. مرتضى. العب يوسف. يلا يلا ما يخالف ما يخالف ما يخالف مرتضى. يا اثنين اثنين كل. اثنين استقر ظل قاعد بمكانك لان اللعبه ما راح تستمر هيك. 2-2. صار لي 10 سنين واقف، انا قاعد لي سنه. ايه قعد لك سنه، السنه ب 100 سنه عندكم. ايه 10 سنين، خليها لك هاي ال10 سنين. يا علي يا علي. عافيه عافيه عباس. يا نجم قلت لك انا يا كل طاح واحد من اللاعبين. روح لا ترجع روح علي علي. ثلاثة برشلونة ثلاثة برشلونة ثلاثة برشلونة كابتن صدام ثلاثة برشلونة. ابغى تسويها انت هم ثلاثة. out out ولك out هذه. تعال تعال تعال. لا تخليه لا تخليه. عافية مقتدى. شويبه. ايه ادري شويبه. مين؟ شويبه. ما ملحقت. هذا من سندها. عندك تقول. قلت الله يساعدك الدوت، وين راح احطها لك؟ انا ذكرت ايضا ذكرت. ها حلو. عرفت الفكره. بس هذه ما مرتاح. بحر هسه راح تنقلب السياره. لا الله لا يقول. والله شو. علي يوسف، علي يوسف، يلا يوسف. قبل شوي هو قبل شو. عافية عبد العزيز. هو ما كذا قاعد مسكين. لا بس مشترك يعتبر. هاي متر يسمونها خالد، مسافة متر مشترك. انت لا ما كذبت. تتذكر هدف هولندا على فرنسا مال امم اوروبا؟ انا حاليا كل شيء اللي اريده مباراة برشلونة وريال مدريد، كنا نلحق على المباراة. انا بالنسبة لا لحق. انا بالنسبة لي حتى مع الاثنين مال ريال مدريد، حتى مع الخمسة مال ريال مدريد، واثق برشلونة رجع. يلا يوسف. لح بيها لح. زين عباس. اتصالات ما عندهم. هو من اجى وقلت لهم. باقي صحيح هذا، بس صحيح. هذا شو. والله شلشهم هو اسكت. اي هو هسه وين ذبح؟ تدري وين ذبح؟ هسه هو من هسه حضر حكم ما اعطانا بلنتي. زين مرتضى. هذا صحيح، ما يخالف، يلا ما يخالف. ما يخالف مرتضى، ما يخالف. هذا دمر نفسيتهم المدرب. صدق مدربهم. إيه. مو بس يوجه شلشهم. دوخ الفريق، ان الفريق هسه كان ما يركز باللعب. يركز بين المدرب، ايه. ويا اخطاء. هي الكاس منكسر، خلينا نلعب. انت واحد قاعد كيف الكابتن شو قال الخبرني باكر قاعد يقول كيف لعبه بس ماشي، قال خمرني باكر. هذا عبد الاحتياط كابتن كان شنو؟ زين مرتضى. تشكيلتك ما في. شو الخبر؟ يعني شو يسوي؟ يعني حكيت على الحكايه، ايش راح يغير؟ والله شنو جديد. الوقفه مال باسم قاسم بعدها وقفه باسم. صحيح، هو متاثر بالجنرال. لا وانا قلت تدري بمن اثر خلاهم يفكرون بالاخطاء وفكروا بالحكم اكثر ما يفكرون باللعب. كمل يا ما يطلعك مرتضى. فاول فاول. لا حطوا الحكم مجال يقرر، قرر الجواب الحكم بعد حتى ما حطوه مجال يحكي. بعد جاي ياخذ موقف. حطوا الحكم مجال يقرر. هسه شنو طرقعتكم ما تدري كيف صيح فاول. سمع النبي. مو اذا ما ضغطه. هو شنو؟ والله هسه بعد ما حط على ما تصعد الصافره على ما ينفخ. اعتراف المكتب الاعلامي انه جاي يروح مع الحكم. سجل شوي عنده. انتهت القضيه يعني. سجل حبيبي سجل، شو تريد تسجل؟ سجل. امول. سجل ومول وانت تمويل على حسابي. انتم دافعين للحكم. لا ما دافعين، هاي السالفه قامزه. ما ندفع. لا لان لو ندفع كان صار غير شيء، كان شفت كان الجول اللي غا والبنتي المنطقه. صدق حكم. بعد قد؟ خمسة بعد. لا بعد خمسه، بعد خمسه. أربعة. قلت لك يفوزون. زين مرتضى. ريال مشكلتهم شنو؟ ولي يا اخي الايدين هواية باين، كلش هواية ايدين باين. ارجع. جاي اللعبه برنائيه. يا اخي هذا حطوه على الجبهه، انطوه 100 مقاتل جواب. حتى عجبت، ها عجبت داعشي ماكو، هذا القناص مال داعش ما يطول فيه ربع ساعه. لا ما يعوفه اصلا، يقول لي يعني هو يوميا يجيب كراسات ويباوع عليه. يعني خربط حتى الجيش. يخلي ما يمكن الثاني. زين يوسف. حتى لو عايش. انا بتيم شنو الحلو مال يوسف؟ وين قرها رجع. يلا علاوي بدون فاول، بدون فاول. هذا تايه. توني كروس شلون؟ الله. شفتها؟ هاي ما اي واحد هذا. توني وياه. باع كربخال حبيبي، كربخال هذا جميل. او يوجه. لسانه ديار. والله عبر خرب هذا. شوف بابا دبا ها عندكم هيك العب. خرب حظ الطوبه تلعبون. خرب حظ الطوبه تلعبون. لو حاطين شاشة كبيرة عرضية لعبه برشلونة نفسه كان الجمهور يستفيد يباع. يا جمهور اللي واعي يقعدون والله. اكو شي مهاجم. يلا قبج، يلا ما تقبج. بس قبل يسمعك يسمع علي وهيب. لا يسمع. ادري ايش يسمع، موجات متراكمه. هذا مطيني رقم 10 والله ما فكروا فيه. ما يخاف من الله. والله. ما تقول على هذا جول، هذا جول. ليش طاح؟ ليش طاح؟ تركض ورا. هاي ما يعطيك اياها بلنتي مثلا تطلع من العمرة. قوم يوسف قوم. ما يعطيك بلنتي لو تموت. عزيز يلا يوسف سابع، يلا يوسف. ذيك اللعبة ولا ما تعادلت. ما تعادلنا، فزنا 2-0. بنلعبكم بعد كم لعبه؟ عندكم اربع لعبات خارج. 6 دقائق اضافية، 6-6 كابتن صدام. يلا يوسف. شفت امسك لك؟ يلا يوسف، يوسف. دفاع ضاغط. كم مدرب محلل هنا. توني اقول له علاوه، اقول له صاحب كله صاحب على قبل، قلت له هسه يسمع من قبل، يسمعك اسمع. علي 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 علي. كذا اللي راح للعلم مال ذاك زمان. شنو؟ شوف، يهودي. هاي الترجيع مو على بالك هيك، هذا راح يسدد كابتن ماجد. الله عافية مرتضى. هذا يقدر نقر بوسطي. وزين لحقها، العبها. يلا مرتضى امشي. وعم تضرب بوفرين. هذا على كيفك. يلا زين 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 زين. احنا قبل ايش قد نفتر؟ روح روح من هسه، روح من هسه. ضربة جزاء للريال والله. سله جاي هذا طبعا وقع. انا بعيد عن التشجيع بس قبش قبش استلم، قبش قبش استلم. يفتهمون شنو؟ ممكن. لا هو هذا. زين قبج. قوم قوم يلا يلا ارجع ارجع. خذها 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 يوسف. موجود موجود. انتم بس روحوا من هناك، خلوا روحوا من هناك عم تلحقون بيه. موجود. صدق. موجود. عندك عندي اثنين. موجود. والله. موجود. انت ما غلط على هاي بيم. ما طق. داش ببطني جول. اهم شيء 3 نقاط. اي حلوة. صح ولا لا؟ أربعة المن اللي 4 برشلونة. 4 برشلونة مو تقول. يلا عزيز عزيز كمل سبع كمل. قبش تعليم هذا قبل. شنو هاي مرتضى؟ ايه زين مرتضى. هاي شنو هاي مرتضى؟ مرتضى مرتضى ما مسولف لي. زين ابو هاشم. ايه سجلوها وسجلوا برشلونة. 4-2 صار offside، ما حسبها offside.